السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دكتور سيشي مراد، طبيب مختص في أمراض الأنف والأذن والحنجرة. حبيت ندير الفيديو هذا باش نتكلم عن الكورونا والكمامة، لو كوفيد اي لو بور دو لا بافيت ou bien لو بور دو ماسك. قبل ما ندير الفيديو هذا حبيت نعطي لكم واحد الفيديو. محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رانا في لامور تاع جوانفيل. شوفوا سبحان الله بحمد الجزائريين بالأخص البوليديين يموتون بصمت. شوفوا سنادق، أسأل الله عز وجل أن يلطف بنا وأن يرحم هؤلاء يا رب العالمين. هم سنادق أمام لامورك وكولوا في المقبرة والعياذ بالله. يقول له صندوق ولا موت عادي، لما يقولوا صندوق يعني كورونا ولا موت عادي، معناتها يحلوا له قبر عادي. أسأل الله عز وجل أن يلطف بنا يا الله، فينا أطفال ورجال وشيوخ وعجائز، فاللهم ارحمنا بهم يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا هذا البلاء والوباء يا رب العالمين، يا رب ارفع عنا هذا الوباء. راكم عارفين عندنا أحباب وجيران وإخوان يموتون في صمت ويدفنون في سر وفي صمت، وما يحضروش الناس ليهم، حتى التعازي ديور الموتى ما كان اللي يدخل لهم، ما كان اللي يعزيهم، يعني يبكوا وحدهم يقعدوا وحدهم. أسأل يموتون في صمت ويدفنون في صمت نتيجة اللامبالاة. يعني أنا آسف جدا، كاين بزاف من الجزائريين ماهوش حاس بالوباء هذا، وماهوش حاس بخوتو الجزائريين اللي راهم يموتوا في البريدة ومدية وعين الدفلة والجزائر العاصمة. يقول لك راني بعيد ما يلحقنيش، راني في القالة، راني في تمنراست، يلحقك المرض. هذا الوباء الكورونا فيروس قطع البحار والمحيطات. دونالد ترامب ضحك على الأوروبيين، عنده 21 يوم لحقوا هذا الفيروس حتى الولايات المتحدة الأمريكية. إلى في دي رافاج وراه قتل آلاف، عشرات الآلاف تاع الأمريكيين. بون، الهدف تاع هذا الفيديو هو التعريف بالكمامة أو لو ماسك أو لا بافيت. هذه لا بافيت أو الكمامة أو لو ماسك هي وسيلة من وسائل محاربة الفيروس. C'est un moyen de protection contre ce virus. يعني هذه تمنع نشر الفيروس. الناس راهي لما تشوف الأرقام اللي راهي منشورة هنا نتاع أعداد الناس المصابين أو الناس الموتى، يقول لك ما كانش في الجزائر، ما عندناش الكورونا وحنا ما يدير لنا والو، هذا لو كوفيد. هادو الارقام اللي راكم تشوفوا فيها هما ارقام تاع الناس اللي خضروا للكشف. سي لي جون كي اون ايتي ديبيستي. نعطيكم مثال بور اتر كلير باش نكون واضح. في كوريا الجنوبيه وفي المانيا لو ديبيستاج او التشخيص كل يوم يديروا التشخيص ل 100,000 نسمه. 100,000 مريض يديروا لهم تشخيص في النهار، ديبيستاج. دونك كي دير ديبيستاج او التشخيص ل 100,000 مريض راح تلقى 8,000 مريض، وهنا راك تحتوي هذا الوباء. هنا في الجزائر نديروا بين 60 و 120 تشخيص في النهار. كوريا الجنوبيه دير 100,000 تلقى 10,000، انت دير 80 تلقى 8. دونك هذه لو نومبر، العدد نتاع الناس المصابين راهو مش مرتفع باسكو ليس لدينا تشخيص. بون، بارلون دوك نعقبو لا بافيت لو ماسك. كاين العالم هذا انقسم الى اثنين في الوباء هذا. كاين لي بيي اوكسيدونتو، الدول الغربيه، وكاين الدول الاسيويه. لي بيي اوكسيدونتو ils ont opté pour le confinement. يعني هذا الوباء راه il a pris tout le monde de vitesse. الدول الغربيه خذاو الاختيار تاع الحجر الصحي باش يحدوا من انتشار هذا الوباء. الدول الاسيويه كانوا اذكى واذكى، داروا الاختيار تاع حمل الكمامه. النتيجه بعد 21 يوم الموت تحصد في اوروبا وامريكا،
وعندنا بينما في اسيا مثل كوريا الجنوبيه، هونغ كونغ، سنغافوره، هناك تراجع كبير في عدد الناس المصابين. نعطيكم مثال واضح. هونغ كونغ اللي هي دويله يعني ماهيش كبيره بزاف، خلاص فيها 7 ملايين سكنه، فيها اكبر كثافه سكانيه في العالم، فيها 7 ملايين ساكن، ما عندهمش حجر صحي. ils ne sont pas sous confinement. عندهم حالتين تاع وفاه. ils ont 2 cas de décès. الناس سكان تاع هونغ كونغ يخرجوا ويروحوا يركبوا في النقل ويروحوا للعمل تاعهم ويقضيو صوالحهم. بصح 7 ملايين النسمه تاع هونغ كونغ كي يخرج يلبس الكمامه. Quand un habitant de Hong Kong sort de chez lui, il porte le masque. Parce que les Asiatiques, ils ont compris. Le Covid, هذا الكورونا هذا، الفيروس هذا باش يدخل في جسم الانسان يدخل عن انف ولا عن الفم. دونك كي نغلق له الباب ما عندوش منين يدخل. Il n'a pas de voie d'accès. هما نجحوا في السياسه تاعهم، في السياسه الصحيه، لو بور دو بافيت بلس ديبيستاج. Les Européens والأمريكيون ils ont opté pour le confinement. علاش الأوروبيين خيروا le confinement؟ parce que ما كانوش يستناو في انتشار هذا الوباء. ils ne s'attendaient pas à une épidémie d'une telle ampleur. ils n'étaient pas équipés en masque. ما كانوش عندهم العدد الكافي من الكمامات. دونك باش يسكتوا الشعوب تاعهم طلبوا منهم ولا قالوا لهم باللي هذا الكمامه هذه باش سي با لابان تلبسوها، ما تلبسوهاش، ما تحميش الناس. بعد 15 يوم ضاحوا ils ont opté pour le confinement. الناس قعدوا في الكونفينمون والمرض زاد انتشر. هنا كاين كاين 2 زيتود كي ont été faites، كاين 2 دراسات. كاين واحد الباحث الماني اسمه البروفيسور هندريك ستراك. هذا بروفيسور، هذا سي ان بروفيسور اون فيرولوجي في علم الفيروسات. لما انتشر المرض تاع المرض تاع الكورونا في المانيا، كاينه واحد المدينه في المانيا انتشر فيها الكورونا بكثافه كبيره. هذا البروفيسور هز الفريق نتاعو وراحوا للمدينه هذه، وين يسمع باللي دار فيها وفيات تاع الكورونا يروح هو والفريق تاعو كيما لابوليس سيونتيفيك ويبحثوا على الكورونا في هذا الدار. يبحثوا في لي بوانيي تاع البيبان، يبحثوا في السطوح، يبحث في التليفون، يبحث. بعد 10 ايام هو يبحث، الحق لهذه لا كونكلوزيون. هذا الفيروس تاع الكورونا ما يعيش فوق السطوح، ما لقاش. يعني دار اللي يموتوا فيها 2 ولا 3 من الناس، يدخل ثم البروفيسور في النهار هذاك هو والفريق تاعو يبحث عن فيروس فوق الطابله، فوق الروبيني، في التليكوموند، في التليفون، في الحاسوب، ما لقاش. il n'a pas trouvé de virus. Le virus راه عايش في الهواء، il vit dans l'air. donc la transmission انتشار الفيروس، la transmission des virus se fait par voie respiratoire على الجهاز التنفسي. هذه الحاجه، هذه الاولى. ثانيا كاين فريق نتاع باحثين فيزيائيين واطباء في اليابان داروا بحث عن الافرازات تاع الغدد نتاع الانسان. يعني الانسان هذا تو ما كونت يبار حكموا اون سال، حكموا حجره فيها مساحه تاع قسم فيها ابيبري 70 متر كاري، وحطوا فيها 10 من الناس 10 بيرسون. ومن بعد افيك دي كاميرا كي سون ultra sensibles يمشيو باللازر يتبعوا الافرازات نتاع البزاق تاع لا ساليف، لي غوتلات ساليفير اللي يخرجوا من عند الانسان. كي يعودوا 2 بيرسون، 2 من الناس يهضروا، يخرج مع الهواء. كي يعود الانسان، هذه نقطه اللي نهضر معكم، كاين الهواء يخرج من الجهاز التنفسي تاعي مع الصوت. كاين قطيرات صغيره تحمل الفيروس. من بعد كي يتبعوا هذوك القطيرات، كاين قطيرات سي دو لورد دو 10 من 10 ميكرومتر الى 500 ميكرومتر،
القطيرات الكبيره تطيح في الارض، اما القطيرات الصغيره لي ميكرو بارتيكول تبقى اون سسبونسيون في الهواء. ابري 20 مينوت بعد 20 دقيقه تبعوهم بلي كاميرا ولازر، اليوم باللي ابري 20 دقيقه هذوك القطيرات اللي بقاو في الهواء ينتشروا في الحجره كامله. دونك هذا لو كوفيد، لو فيروس تاع لو كوفيد راهو في الهواء اللي نتنفسوا فيه. دونك ليدي اللي كانت من قبل باللي راح غسل يديك بلو جال هيدروالكوليك وغسل بالجافيل ولي سيرفاس ومنا، نو، هادي لي زازياتيك ils ont compris ça، فهموا باللي هما يزون ديكسبيريونس افيك لي زيبيديمي، هما عندهم خبره مع الاوبئه هذه، فهموا باللي كل مرض يقيس جهاز تنفسي يدخل منها، يدخل اما على الانف ولا على الفم. غلق له الباب وغلق له الطاقه، لو فيروس ما يقدرش يعيش. لو فيروس هذا لازم له الرئه تاع بنو ادم باش يتكاثر فيها. كي لو كان كل واحد يغلق له الباب ويغلق له الطاقه، هذا الفيروس يبقى في الطبيعه، في الطبيعه il ne peut pas subsister، il va se dégrader ويروح. دونك هما لي ازياتيك ils ont compris، لبسوا لي بافيت، يعني اي ازياتيك يخرج برا يلبس الكمامه تاعو، وما كاين حتى ازياتيك يعدي الاخر. نعطيكم مثال، نركب في حافله تهز 50 شخص، انا عندي الكورونا وراني مريض بالكورونا وراني عندي السعال، نركب في الحافله ما نقدر نعدي حتى واحد. الا كان 50 انسان 50 شخص راكبين في الحافله ودايرين الكمامات تاعهم، سي تو الموند بورت سون ماسك، وانا راني ركبت معاهم داير الماسك تاعي، ما نقدر نعدي حتى واحد. لماذا؟ على خاطر كون نتكلم ولا نسعل ولا نعطس، لي ميكرو بارتيكول يبقاو داخل، ما يخرج والو، يبقاو داخل الكمامه. والناس اللي معايا ما يقدرش يعقب لهم لو كوفيد، لو كورونا فيروس. بوركوا؟ باسكو الباب مغلوق والطاقه مغلوقه، دونك لو فيروس ما سو ترونسمي با. ولهذا في هونغ كونغ مازالت الناس تعيش طبيعيا، يعني في هونغ كونغ وفي كوريا الجنوبيه وفي سنغافوره راهم عايشين يقضوا في صوالحهم، ما عندهمش الحجر الصحي وما عندهمش انتشار الوباء، استطاعوا ان يحتووا الوباء. Ils ont pu contenir cette épidémie. Bon. ما هو الدور تاع لابير؟ ما هو الدور الكمامه؟ ما هو الدور تاعها؟ سي كوا سون رول؟ هذه الكمامه يعني هذا لو فيروس يدخل باش يتكاثر هذا لو فيروس في بلاصه. نعطيكم مثال في برج براليج هنا، باش يتكاثر هذا لو فيروس لازم يقتل على الاقل مئات، لان الانسان كاين لو بورتور سان، كاين انسان اللي راهو مريض يعني مصاب بالفيروس بصح ما عندوش اعراض كبيره، عنده سعال خفيف او حمى خفيفه، هذا ما عندوش اون كونسونطراسيون كبيره في الجسم تاعو. بصح الانسان اللي بدا مرض عنده لا تو اكسيتيرا، راه مرض في حاله نيتا افونسي، هذا عنده اون غروند برودكسيون نتاع لو فيروس، ولما يموت الانسان هذا يعود يخرج مليارات نتاع الفيروسات. دونك هادو لي فيروس هادو ينتشروا في الطبيعه، بور ليميتي لا ديفوزيون نتاع لي فيروس هادو. حنا قلنا الفيروس هذا باش يقدر يعيش ما يكونوا مئات المليارات، باش يقدروا يعيشوا لازم يدخلوا في الرئه تاع جسم الانسان. منين يدخلوا؟ هاو الباب وهاي الطاقه، ماشي العينين ماشي لي زيو، يدخلوا على لو ني ويدخلوا بار لا بوش، اسونسيالمون بار لو ني، يدخل على النيف، يدخل كي ندير هكا كونجينال يدخل لو فيروس، كي ندير له هذه هكذا كي نخرج برا نلبس هذه الفيروس ما يدخلش. والانسان اللي راه برا مريض، مام مريض عنده الكورونا، مريض في حاله خطيره، يمشي في الطريق وعنده هذه ما يعدي حتى واحد. هذا هو لو رول دو لا بافيت. ولهذا من المفروض لو بور دو لا بافيت يولي اوبليغاتوار، يعني هذا وضع هذه الكمامه يولي اجباري. ونطلب من سياده رئيس الجمهوريه ان يعمم حمل هذه الكمامه لحد من هذا الوباء، باسكو سي لا سول سوليسيون، لانه الحل الوحيد.
ما كاين حتى دواء، il n'existe pas de médicament pour ce virus. ليس هناك دواء لهذا الفيروس. يعني الانسان اذا كان مرض بالكوفيد، اذا كان ارتاح راهو بالقدره تاع ربي. فوالا هذا ما كان. بون نهضروا دوك على لي بافيت. كاين ناس بزاف مساكن ما على بالهمش دو كوا يساجي. تقولوا علاش ماكش ندير لا بافيت الكمامه؟ يقول لك ما على باليش وين نشريها، ومعقمه ولا مش معقمه، واسكو نطيشها ولا نرميها ولا نخبيها ولا. لا بافيت حنا نو فيفون با دون ان بيي كيما الالمان ولا لو جابون ولا لي زيتازوني، وين نشري لا بافيت جوتاب نلبسها كل 4 سوايع 5 سوايع نطيشها. حنا نو نافون با لي مويان، ما عندناش الوسائل باش نديرو هكذاك. حنا نقدروا نديرو دي بافيت ريوتيليزابل. معناتها اون بافيت هي كمامه مخدومه بالكتان، نلبسها الصباح كيما اللي لابسها هذه، العشيه ولا نلبسها كي نخرج لبرا. علاش راح نقضي حاجه عند لاليمونطاسيون ولا عند ليبيسي ولا راح نشري الخبز، كي نجي خارج من داري نلبسها. لماذا؟ باش ما نعديش الناس وباش الناس ما يعديونيش، وما نحيهاش خلاص. كي نخلص نرجع للدار عندي 3 طرق باش نعقمها. يعني ماهيش خلاص، ماهوش تعقيم ان ستيريزاسيون كومبليت، معناتها نحي لها الفيروس. هذا الفيروس إلي سونسيبل، هو حساس بزاف للصابون والحراره. نقدر نغلي الماء، نطفي الغاز، نحكم لا بافيت هذه نحطها في الماء الساخن، نحطها لمده 3 دقائق، نجبدها، نغسلها بشوي صابون وننشرها، ما فيهاش الفيروس. غدوه نقدر نلبسها. نقدر العشي كي ندخل للدار نغسل لا بافيت تاعي بالماء سخون والصابون، ننشرها. كي تنشف غدوه قبل ما نلبسها جو لا غوباس، نحددها برك، ما فيهاش فيروس. هذا هو التعقيم. سي با كومبليكي، ماهيش معقده خلاص. لا بافيت هذه تتخيط كيما هنا في برج باراليج. كاين لي زاتولي دو كونفيكسيون، كاين ناس محسنين، يعني كاين موفمون كبير تاع لي زاسوسياسيون دو بيانفيزونس. كاين ناس محسنين وكاين دي زاتولي مساكن اللي راهم متطوعين. نروحو نجيبو الكتان نشريوه ولا يمدوه كيلكو بيرسون، نروحو لي زاتولي يخيطو لنا هادو لي بافيت هادو ونسربيهم. درك كيما الى غايه اليوم عندنا واحد 4 ايام ولا 5 ايام اون كومونسي ا فابريكي دي كومبينيزون دو بروتيكسيون للاطباء اللي راهم يخدموا في الوحدات تاع الكوفيد، وبدينا نخدموا في الكمامات هادو للاطباء. خلصنا دوك من الاطباء، دوك نبداو نسربيوهم لعامه الناس. ماذا بيك الناس لازم يفهموا بلي كي يلقاو الكمامات هادو تاع الكتان يتباعوا ما يشريوهمش. سا نسو فون با، هادو يتمدوا باسكو راهم يخدموهم ناس محسنين يلقطوا الصوار ويخدموهم ويتمدوا. دونك كون تلقاو واحد يبيع في هذه او عصابه ما تشريوش عليه، سا سو دون غراتويتمون. ومن بعد الانسان كي يحكم اون بافيت تكفيه، يخرج بها كي يخرج برا، كي يرجع للدار يغسلها، غدوه منك يعاود يلبسها. دونك سي با لا بين دون افوار 1000. هذه لا بافيت دوك باش نعطيك كيلكو ديتاي. بوكو دو جون، يعني كثير من الناس تلقاه برا يمشي ولابس لا بافيت ندير لها هكذا. تقول له اخي علاه راك لابس لا بافيت هكذا؟ يقول لك دير لي الضيقه، نخيق تخيقني. لا لازياتيك كي يلبسها ما ديروش الخيقه. لازياتيك كيما انت، لازياتيك يلبسها. روح سقسي الناس اللي راحوا لمكه والمدينه، لي سول بيرسون اللي يلبسوا لي بافيت هما لي زازياتيك، او بلا ما كاين لا غريب يلبس لا بافيت. دونك هذه لا بافيت باش يلبسها الانسان وما يقولكش دير لي الضيقه ولا دير لي الخيقه، لازم تكون كونفورتابل. معناتها لو تيسيو تاعها الكتان هذا ما يكونش فيه لو نيلون. راني شفت انا دي بافيت درت على لي زاتولي، كاين دي بافيت مخدومين بلا فيزلين ولا بلا كريليك. كي دير البافيت مخدومه بلا كريليك ولا بلا فيزلين، كي تركبها تاكلك سا دون دي ديمونجيزون. يولي المريض بلا ما يحس بار ريفلكس ينحيها باسكو تاكلو في وجهه. ماذا بك يا جماعه كي تخدموا ديروا تطوع، تخدموا دي بافيت، تخدموهم بلا غاباردين سوبل ولا افيك دو لا بوبلين كي ما فيهاش بزاف لو بوليستر. لي ديمونسيون تاع لا بافيت هذه il faut pas تكون فيها، ما لازمش تكون مخدومه هكذا بلي زيلاستيك هادو، باسكو لا بافيت اللي مخدومه بلي زيلاستيك هكذا كي يديرها الانسان يركبها في ودنيه، بعد 10 دقائق ربع ساعه نص ساعه توجعوه هنا ينحيها.
والهدف من لابافيت انه ما تنحاش كي نكون برا. دونك واش ندير؟ لابافيت كي نخيطها تكون بلي زيلاستيك يعقبوا من اللور، دو زيلاستيك كي نلبسها يعقبوا داريا لاطيت، هادو ما يطلقوش، يقدر الانسان يرقد بها. لي ديمونسيون تاع لابافيت، لي ديمونسيون يعني القيس تاع لابافيت تكون منا فيها 19 سنتيمتر ومنا 22 سنتيمتر. بون دوك نوجه نداء للشباب الجزائري، باسكو راكم شفتوا لا فيديو هذاك نتاع الاخ الكريم تاع بليده، وشفتوا السنادق، وشفتوا طريقه الدفن تاع الناس اللي يموتوا بالكوفيد. هادو الناس اللي راهم يموتوا بالكورونا فيروس ماهمش هما الناس اللي كانوا يخرجوا برا، ماشي هما. هادوك اللي يخرجوا برا لي جون اندر 18 و 25 عندهم مناعه تاعهم مليحه، ايزون اون بون ايمونيتي. اخيرا اوجه نداءين. النداء الاول الى سياده رئيس الجمهوريه، نطلب منه باش يعمم الوضع الاجباري للكمامه لكي نستطيع احتواء هذا الوباء. انها الوسيله الوحيده لاحتواء هذا الوباء، ليس هناك دواء للكورونا. C'est le seul moyen de stopper cette épidémie, le port obligatoire du masque. النداء الثاني أوجهه إلى الشباب الجزائري. Parce que les victimes de cette épidémie، الناس اللي راهي تموت من هذا الوباء ماهمش الشبان، للأسف الشديد. راهم يموتوا الناس الكبار اللي راهم قاعدين في الديار، اللي راهم محترمين الحجر الصحي، يسلكوا في الغلطات نتاع اللامبالاة نتاع الشبان اللي راهم يخرجوا برا. الشاب راه بين 18 و 30 سنه اللي يخرج برا ويجمع، يهز الوباء من برا ويديه معاه لدار، هو ستان بورتور سان، يعني باباه ولا يماه ولا جداه عندها اون هيبرتونسيون ولا عندها السكر ولا عندها مرض القلب ولا لي ازماتيك وتموت. دونك هذا الشاب هذا نوجه له نداء. هذا الشباب الجزائري اللي راه ابهر العالم مده عام تاع حراك بسلميته وحضارته، أترجاه، je le supplie de porter la bavette، أترجاه أن يلبس هذه الكمامة لمدة شهر أو شهرين. هذه ماهيش حاجة، ce n'est pas quelque chose impossible à réaliser. هذه ماهيش، ما طلبتش المستحيل. هذا باش نليميتيو، باش نقلو من انتشار هذا الوباء. أترجى الشباب الجزائري الواعي المحترم المتحضر أن يلبس الكمامة لما يخرج من المنزل. أطلب من كل جزائري وأترجى كل الناس أن يلبسوا الكمامة عند خروجهم من المنزل. شهر رمضان بقاله أسبوعين، كاين بعض الناس راهم يقول لك بلي رمضان هذا كي جا رمضان بعض العلماء يفتيونا وما نصوموش باسكو كاين الوباء. العكس، في شهر رمضان المناعه تاع الانسان تزيد، لان كاينه اون سور برودكسيون نتاع لي سيلول سوش. دونك بالصيام المناعه تزيد، معناه بالصيام الوباء ينقص باذن الله. لو كان كل جزائري يحترم التوصيات الخاصة بوضع الكمامة راح نستوليو على الوباء هذا، ونصليو بإذن الله التراويح في المسجد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.